بقيه فيديوهات المشتريات. نبدا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا في خرز اسمه ايه يا ربي، كان اسمه فتافيت السكر. الخرز ده جميل جدا. الكيس ده كده كان ب5 جنيه. تمام. ودي جبتها من محل مشهور قوي في العتبه، بس انا بصراحه مش فاكره اسمه. دي كانت عده من العدد اللي ناقصاني هنا فجبتها، مش فاكره كانت بكام. لا مش فاكره، ما خدتش فاتوره. ده اللي هو الخيط اللي هو بتاع الاعقاد والاساور، وبيستخدم في حاجات كتير جدا. وده بقى الاستك بتاع الحظاظات، ده كان ب30. ده بصراحه مش فاكره كان بكام. ده كان ب30. دي بيبقى فيها كتير قوي، بس مش فاكره بيبقى فيها قد ايه.